الشباب دابا نخدمو امتحان 2016 2017 راتراباج تيرموديناميك. التمرين الاول فيه عباره عن كي سي ام. التمرين الثاني والثالث هما اللي كيهمونا، هذا غنشوفوه مره اخرى ان شاء الله. التمرين جوج كيقول لنا une mole de gaz obéit à l'équation différentielle A suivant. عطاونا ديت P égale moins RT sur V moins B au carré plus 2A sur TV à la puissance 3 fois D de V plus F de V plus 2A sur T au carré V au carré fois DT. Donc attendons la fonction de V avec A ou R des constantes positives et T ou P ou V sont respectivement la température, la pression et le volume de gaz. أول سؤال كيقول لنا en utilisant le fait que dP est une différentielle totale exacte, montrer que f de V كتساوي R sur V moins P plus C1. في les données عطاونا dP راه équation différentielle de variables اللي هما V و T de variables هما V و T. وعطاونا ايضا بلي هاد ليكواسيون راه ديفيرونسيال توتال اكزاكت. دونك كلشي اي فيريفي. دونك ديريفي بارسيال راه تساوي. دونك عندنا ديت بي هي هادي، نقدروا نكتبوها هاد لا فورم ديفيرونسيال. دونك ديت بي ايكال ديريفي ديال بي بارابور في تا كونستون، دونك تي كونستون فوا ديت في بلس ديريفي ديال بي بارابور تي و في كونستون فوا دي تي. دونك اول ديريفي اللي هو ديريفي بي بارابور في اللي هو مضروب فوا دي في، وعندك هنا ديريفي ديال بي بارابور تي اللي هو مضروب فوا دي تي. دونك دابا غنمشيو نخدمو ديريفي بارسيال ديالنا. دونك اول ديريفي بارسيال اللي هو هذا، غادي نمشيو هاد لا فورم غنديريفيو في، غنديرو اشتقاق لفي. دونك اف ديال في الاشتقاق ديالو هو اف بريم ديال في، وعندك هنا ا سور تي او كاري في او كاري الاشتقاق ديالو هو موان دو ا سور تي او كاري في اس 3. كي درنا لها عندك هنا ا كونستون، دونك حنا كيهمنا غير في، غنديرو لها اشتقاق بوحده. دونك 1 سور في او كاري اللي هي موان 2، كنطلعو البويسونس كنديرو واحد الموان هنا في على بويسونس 1 بلس 1 هي 3. كما كنديرو عندنا 1 سور اكس ديريفي ديال هادي هي موان 1 سور اكس او كاري. دونك كذلك هادشي اللي درنا هنا، عندك الديريفي بارسيال هذا غادي نمشيو هاد لا فورم وغنديريفيو تي. دونك كذلك تعطينا هنا موان ار سور في موان بي او كاري موان دو ا في اس 3. درنا واحد الموان هنا، دونك هنا تكون عندنا تي او كاري. دونك هادشي كيساوي هادشي. دونك ديريفي بارسيال تيتساواو. دونك اف بريم ديال في ايكال موان دو ا سور تي او كاري فوا في على بويسونس 3 ايكال موان ار سور في موان بي او كاري موان دو ا تي او كاري في على بويسونس 3. دونك كاين واحد الاختزال، ملي كيكون عندك الاختزال بحال هكا عرف بلي راك غادي مزيان. دونك اف بريم ديال في ايكال موان ار سور في موان بي او كاري. دونك غندخلو هنا لانتيغرال وهنا لانتيغرال. دونك هنا نديرو تساوي اف ديال في. الوغ لانتيغرال ديال هادي هنا فوا دي دو في وهنا فوا دي دو في. الوغ لانتيغرال ديال هادي شنو كتساوي لينا؟ هي ار سور في موان بي في موان بي بلس واحد لا كونستون. لا كونستون هو سما في السؤال سي ان. عندك هنا لانتيغرال ديال موان 1 سور اكس او كاري ايكال هي 1 سور اكس. دونك هاد القواعد اللي كنطبقو هنا. دونك حنا جاوبنا السؤال الاول. دونك اف ديال في ايكال ار سور في مون بي بلس واحد لا كونستون سما سي ان هي هادي. دونك دابا ندوزو السؤال الثاني. دوزيام كيسيون كيقول لنا باغ انتيغراسيون دو ليكواسيون 1. ليكواسيون 1 هي هادي. montrer que l'équation d'état de ce gaz s'écrit sous la forme P égale RT sur V moins B moins A TV sur TV au carré plus C2 plus C1 fois T. هذا هو ثاني سؤال. من بعد ما لقينا F ديال V عطانا باش نجبدو ليكواسيون ديتا ديال هاد ليكواسيون ديفيرونسيال على هاد الشكل. الوغ اول حاجه شنو غنديرو؟ غنمشيو نعوضو في هاد ليكواسيون تاع F ديال V. دونك ديت P égale moins RT sur V moins P au carré plus 2A sur TV à la puissance 3 fois D de V plus F de V égale R sur V moins P plus C1 plus A T au carré V au carré 2 fois DT. حنا ديجا خدمنا بزاف ديال ليزيكزامبل كيفاش نجبدو ليكواسيون ديتا. دونك اول حاجه كناخدو يا اما في ولا تي كونستون باش نديرو ديريفي ديالها ايكال 0، غير افتراض هذا كيبقى. دونك ناخدو ليكواسيون صعيبه
ونديرو لا كتساوي كونستون. فمثلا هنا غناخد انا في، دونك في فاريابل انا نديرو اون سوبوز كو في ايغال كونستون، دونك الديريفي ديال شي كونستون ايغال زيرو. دونك دي بي شنو غيبقى فيها؟ هادشي كامل مشى لزيرو، غيبقى غير هاد الجزء. دونك ار سور في موان بي بلس سي ان بلس ا سور تي او كاري فوا في او كاري فوا دي تي. علاش انا خليت هذا؟ دونك هنا كاين السي ان وهنا مكاينش السي ان، والاكسبريسيون بغاه هو دالة سي ان فيها سي ان فيها سي دو. دونك حنا ضروري نخليو هاد الجزء ونديرو افتراض بلي في كتساوي كونستون. دونك دابا ندخلو لانتيغال. دونك عندك هنا لانتيغال ديال دي دو بي ايغال لانتيغال ديال ار سور في موان بي، غنفرق غادي نشر هاد دي تي، دونك بلس لانتيغال ديال سي ان فوا دي تي. دونك دابا بقى لانتيغال، دابا هادشي راه ساهل، ا سور تي او كاري فوا في او كاري فوا دي تي. دونك هنا تعطينا هي بي، هنا تعطيني ار تي سور في موان بي بلس سي ان فوا تي، لانتيغال راه ساهل هنايا، موان ا تي في او كاري بلس واحد لا كونستون اللي سماه هو سي دو. مزيان ياك؟ دونك عندك هنا هاد لانتيغال ديال هادي بحال دابا نفترضو ان سور تي او كاري، اذا لانتيغال هي موان ان سور تي، لحقاش ان سور تي مثلا درنا لا ديريفا تعطينا هي موان ان سور تي او كاري، دونك موان مع موان تعطينا بلس، دونك هذا هو لانتيغال ديالها. دونك هادي هي ليكواسيون اللي درت كيقلب عليها في السؤال الثاني. دابا ندوزو ان شاء الله السؤال الثالث. montrer à partir de la loi limite. La loi limite ديجا وريتو لكم في واحد الفيديو سابق في واحد التمرين تا هو بروبليم تقريبا بحال هذا. دونك غنحط لكم اللين ديال البلاي ليست تاع الترموديناميك في الديسكريبسيون، غتلقاو التصحيح ديال شي جوج امتحانات ولا ثلاثه تقريبا، تمنى تدخلوا تفرجوا فيهم غتلقاو لا لوا ليميت، تلقاو بزاف ديال لي زانفورماسيون. دونك montrer à partir de la loi limite des gaz réels que C1 و C2 égale 0. دونك هاد لي كونستون اللي لقينا خاصهم يتساويو زيرو، نبينو ليهم. بون هو تخوازيام كيسيون، السؤال الثالث. دونك في هاد الكا شنو عندنا بي بدالات في او تي دو فاريابل. دونك لا لوا ليميت في هاد الكا، دونك عندنا لا لوا ليميت في 3 كا، عندك بي بارابور في او تي، وعندك في بارابور بي او تي، وعندك تخوازيام كا اللي هي بي في بارابور تي تي. شنو ان شاء الله نخدموها؟ دونك حنا دابا عندنا غير هاد الكا. دونك لا لوا ليميت في هاد الكا شنو كيقول لينا؟ ليميت بي طون فيغ لانفيني، فهنا بي كتساوي زيرو، والليميت تاع في طون فيغ لانفيني في لانفيني. دونك هنا ندخلو الليميت، دونك هنا الليميت تاع بي غادا لانفيني، دونك تاع بي عندك هنا ايضا الليميت تاع لانفيني بي غادا لانفيني، دونك ار تي سور في موان بي موان ليميت ا تي في او كاري بلس ليميت تاع لا سي دو بلس ليميت تاع سي ان فوا تي. دونك عندك هنا الليميت شنو تساوي لنا؟ زيرو، وايضا عندك هنا لانفيني لتحت في تمشي لانفيني، دونك هنا زيرو، وايضا هنا كوا زيرو. دونك هادي ميمكنش نحدو لهم شنو عندنا. دونك شنو تبقى لنا؟ سي دو بلس سي ان فوا تي ايكالا زيرو. دونك ولكن باقي محددناش، ولكن باقي ما ساليناش، باقي ما بينا لي والو دابا. دونك عندنا سي دو ايكال موان سي ان فوا تي. دابا خاصنا نبينو بلي سي ان كتساوي زيرو باش نبينو نقولو تا سي دو كتساوي زيرو. دونك شنو غنرجعو حنايا؟ غنرجعو هاد اف ديال في، عندنا اف ديال في اللي هي فيها سي ان ايكال ار سور في موان بي بلس سي ان. دونك ايضا هنا ندخلو ليميت ديال في طون فيغ لانفيني ديال اف ديال في ايكال كوا ايكال زيرو. علاش؟ لحقاش دخلنا هنا الليميت ديال ار سور في موان بي ديال لانفيني ايكال كوا زيرو. دونك سي ان تساوي زيرو. اوكي، دونك سي ان تساوي زيرو، دونك سي دو ايضا ايكال زيرو. دونك حنا بينا بلي سي ان
égale C2 égale 0 بلا loi de limite بلا loi limite. السؤال الرابع كيقول لنا déterminer le volume critique VC et la température critique TC de ce gaz. alors ديجا خدمنا فواحد الفيديو ولا لايف، كنا خدمنا هادشي فواحد اللايف، خدمنا لي بوين كريتيك في سي و تي سي و بي سي. دي واحد البروبليم جبدناهم، جبنا في سي و تي سي و بي سي من واحد ليكواسيون ديفيرونسيال. دونك هاد السؤال نقدروا نخليوه ان شاء الله لايف الماجي، وايضا نخدموا هاد التمرين الثالث حتى هو ان شاء الله. دونك كوراج ليكم كاملين وبالتوفيق.